في السؤال الثاني قالوا لنا دوني لا فورمول دي ou des produits formés en précisant leur stéréochimie. وعاد قال لك لا غولاسيون كي اكزيست بيناتهم، وقال لك هاد لا رياكسيون واش ريجيو سيليكتيف ولا ستيريو سيليكتيف. كما كتعرفوا حنايا في السؤال اللي قبل جبدنا لي برودوي بربعه بيهم. دابا غادي نشوفوا ستيريوشيمي ديالهم. ستيريوشيمي ملي كتسمى ستيريوشيمي يعني الاس والار. كما كتلاحظوا هنايا ها هما لي برودوي اللي جبدنا بربعه هما هادو. هما ستيريوشيمي ديال كل وحده فيهم. عندنا هادي 3 اس 4 ار، غادي 4 ار 4 ار، 3 اس 4 اس، هادي 4 ار 4 اس. هادشي الا ما كنتوش فاهمينو ديال الار والاس كتبوها في لي كومونتير وندير فيديو عليه بوحدو نشرح لكم كيفاش تجبدوا الاس والار. المهم هادي هي لا ستيريوشيمي. وقال لك شنو هي، واش ريجيو سيليكتيف ولا لا. شنو اول حاجه كنديرو بما ان حنايا خدمنا الميكانيزم ديال اديسيون ديال اش بي ار اوتوماتيك، خصنا نقولوا بان عندنا ميلونج غاسيميك، حيت خرج لينا دو برودوي في كل برودوي. يعني عندنا 4 ديال لي برودوي في التوتال، يعني راه عندنا 25% لواحد باش نوصلوا ل 100%. يعني كل برودوي في هاد لا ستيريوشيمي اللي لقينا غادي تكون كتشكل 25% بالنسبه للبرودوي توتال. وبما ان عندنا ميلونج غاسيميك في البرودوي اللي خدامين عليه، وعندنا البلون ديال السيميتري في الديبار، يعني عندنا اوبتيكمون اناكتيف. الا كان عندنا ميلونج غاسيميك وداك البرودوي اوبتيكمون اناكتيف، اوتوماتيك راه عندنا رياكسيون نو ستيريو سيليكتيف. انا غنكتب لكم هادشي اللي قلت دابا. قلنا اون اوبتيان 4 ستيريوزومر. ستيريو ايزومر اللي هما لقينا شاك برودوي contient 25% من الميلونج. يعني عندنا 3 اس وهذا قلنا 4 ار. كما قلت لكم اللي مفهمش هادشي كتبوها في كومونتير ونصاوب لكم فيديو ونشرح لكم هادشي هذا كيفاش حتى 4 اس ديال زعما كيفاش تلقى الاس والار، حيت هادشي ديجا قريتوه في الاس 3. هادي اس عفوا، هادي 3 ار 4 اس. هادو هما لي برودوي اللي لقينا. قلنا عندنا ميلونج غاسيميك بلوس عندنا اوبتيكمون اناكتيف، حيت عندنا البلون ديال السيميتري لقينا في الديبار. الوغ غنجيو نكتبو دابا بحال الخلاصه، غنكتبو كون وزيد حتى هاد الشرط هذا خصو يتحقق. الا لقيتي كاع لي ستيريوزومر، الا بقيتيهم كاملين، راه زعما كاع لي ستيريوزومر بوسيبل، راه لا رياكسيون نو ستيريو سيليكتيف. اون اوبتيان تو لي ستيريو ايزومر possible, alors la réaction est non stéréoisomère, non stéréosélective, non stéréosélective. هكا غادي نكونو سالينا السؤال الثاني. ندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث قالك اون رياليز لا هيدروجيناسيون باغ ان اي دوروني. هاد الان اي دوروني هي اللي درت لكم في الكور لاديسيون دو اش 2. قالك سور لو ميم السين و ديسكوتي لاكتيفيتي اوبجيك. المهم ها هو التمرين باش يبان لكم مزيان. قالك دابا غنديرو الاديسيون الكتروفيل ديال اش 2، هي ديك لاديسيون دروني. كما كتعرفوا ان الاديسيون دروني شنو تحتاج؟ تحتاج دو اش، شي حاجه سهله. يعني غنحتاجو دو اش، يعني سواء يكونوا الفوق سواء لتحت. المهم تبعوا معايا مزيان غتفهموا، ساهله.
عندنا H5C2 كما كتلاحظوا. هذا هو البرودوي اللي عندنا، قالك ميم برودوي. هاد دو اش علاش كتبتهم هنا وهنا، حيت يقدر يكون عاوتاني لاطاك الفوق ولا يقدر يكون لتحت. المهم من غنديرو الاديسيون دو اش 2 ان اي غادي نحصلو على دو برودوي عاوتاني اللي هما سي سي. هاد دو اش يا اما غيجيو من التحت يا اما غيجيو من الفوق. هذا ميكانيزم كتهبط عليه كما هو، يعني كتحفظو نيشان ولا كتفهمو، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، ما كتبدل حتى شي حاجه من غير البرودوي دابا اللي كيكون عندك. ديجا خدمتو في الكود، دابا نخلي لكم الفيديو في الديسكريبسيون. المهم هذا هو البرودوي الاولاني. البرودوي الثاني يكون عندنا لي اش الفوق، صافي حتى شي حاجه ما صعيبه، ساهل بزاف كاع. هي اسهل حاجه يقدروا يعطيوكم. كما كتلاحظوا بان هاد الجوج تا هما ميلونج غاسيميك حسب الميكانيزم. يعني هذا 25 50، حيت عندنا دو برودوي 50%، وهذا 50%. بما ان هادو بجوج 50%، يعني البرودوي اللي عندنا هذا غنلقاوه هو دوزير 3 ار، وهذا غادي نلقاوه هو 3 ار 4 ار. المهم هادشي هداك ليكم اللي مكنتوش فاهمينو دابا نديرو ليكم في فيديو. وملي كيقولوا لنا ديسكوتي لاكتيفيتي اوبجيك، حنا عارفين بان نص قبيل هذا هاد الموليكول فيه بلون ديال سيميتري اوتوماتيك، راه عندنا ميلونج غاسيميك اوبتيكمون اناكتيف. بما ان راه عندنا ميلونج غاسيميك اوبتيكمون اناكتيف وعندنا البلون سيميتري، راه عندنا رياكسيون ستيريو سبيسيفيك. هادو كيجيو مع بعضياتهم بحال تقول لي كونديسيون كيتحققوا. عندنا ميلونج غاسيميك وعندنا موليكول اوبتيكمون اناكتيف. اذا راه عندنا رياكسيون ستيريو سبيسيفيك. هكا غادي يكون سهل السؤال.